مساء الخير عليكم. القهوة بقى يا جماعة ما تشربش غير في البلكونة، حتى لو كانت الدنيا زي ما انتوا شايفين أمطار ويعني هوا ساقيع سقيع سقيع لا تتصوروه. وزي ما انتوا شايفين بقى المخلفات بقى بتاعت العواصف بتاعت امبارح اللي انا صورتها لكم. بصوا السلك السلك اللي هو الدش، بصوا واقع ازاي اهو. بصوا عامل ازاي واقع. وادي طرف اهو. طبعا الهوا كان فظيع جدا جدا جدا. والسنين اللي فاتت كنا بنسمع على اشجار وقعت وشبابيك وقعت وكلام من ده. فبصوا السلك اساسا جاي من فوق وطرفه اهو واقع ومفصول، شايفين اهو. والدنيا يمكن بدأت تنشف شوية، بس طبعا السماء بتقول ان النوى مستمرة وهناك امطار غزيرة هتبقى كتير قوي النهارده. وبخلاف بقى امبارح، عايزه اقول لكم ان الهواء كان فظيع. انا صورت لكم بس ما قدرتش اصور لكم كل حاجه من يعني المشهد اللي شفته امبارح كان مخيف جدا. الهواء تحس انها هطير من فوق من البلكونه يا جماعه والله. فشايفين بقى، بس كده لازم يعني القهوه ما تشربش غير في البلكونه. معرفش اشرب القهوه وانا جوه الشقه ابدا، يا تشرب في البلكونه يا بره في الكافيه كده. وكمان يعني يا جماله بقى لما يكون كافيه بقى على البحر بقى. فبصوا يعني الواحد خد خلاص على البرد في اسكندرية، بس اللي شفناه امبارح ما كانش برد ابدا، دي كانت حرب. لا والصوت بقى بالليل بقى مع الاشجار، مع صوت غريب قوي، صوت الهواء بسرعته، كانت حاجة فظيعة فظيعة فظيعة. وتفضلوا معايا القهوة وتابعوني بقى ان شاء الله كده بإذن الله في كل جديد في أجواء اسكندرية. سلام.